السلام عليكم غالياتي، اخواتي الغاليات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة وعافيه ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غادي يكون مختلف، ما غاديش يكون في الدار، غادي يكون خارج الدار ان شاء الله. كنوجد باش نسافروا. ايوا واخا السفر جات لاخر لحظة، وقيلا حنا الاخرين غنسافروا في المغرب هذا العام. المهم ماشي مشكل، المهم هو اننا غادي نسافروا ونفوجوا شي شوية ونبدلوا الروتين. الصراحة العطلة كاملة ما خرجنا حتى شي بلاصة نهائيا، ما فتش الدار صافي، يعني ما مشيت لحتى شي بلاصة. ايوا واخيرا راجلي عطاوه هكا واحد السيمانة عطاوها لي في الخدمة. ايوا قلنا غادي نستغلوها باش نسافروا شوية، واخا ما يعني ما المهم ما جاتش بكري باش نوجد لها على تسع. وجدت هادشي كامل، وجدته غير بين ليلة ونهار. داكشي علاش كتشوفوا فيا هنا راه كنصور لكم في الليل. جمعت هادشي الليلة ديال البارح في الليل. ايوا صافي هنا راني درت الحويجات ديالي والحويجات ديال الزوج ديالي وحويجات وليداتي، راه درتهم في هذيك الشنطة الكبيرة، درت معاهم هذوك les produits اللي كنحتاجو. وهاد ال sac درت فيه، هاد ال sac خليته خاص غير بالصنادر هكا باش ما يتخلطوش ليا مع الحوايج. فيه كلاكيطات، السبرديله ديال الوليدات، الصنداره ديالي، ديال الزوج ديالي. ايوا هنايا صافي درت الصنداره ديالي هكا على ود ديال البحر ولا la piscine. صافي هنا راه كان جا الصباح ووجدت كلشي في الليل، كلشي خليته واجد. انا هنا كنوريكم الكسيوه ديالي اللي غادي نمشي بها، خديتها على قبل السفر. كي جاتكم؟ قولوا لي، خليوا لي الراي ديالكم كيف جاتكم اللبسه ديالي. صافي درت معها هاد ال sac هذا كنت كومونديتو من SHEIN، كان يلاه وصلني حتى هو، جانيت مع الوقت. وهنايا صافي كنا خرجنا من الدار، هبطنا باش نشدو الطريق ان شاء الله. صافي هنا شدينا الطريق البنات. هاد السفر هذا عرفتي شنو نقول لكم، والله الا انا من النوع اللي ما عزيزش عليا بزاف السفر، يعني بيتوتيه الى حد ما. يعني مثلا عزيزه نخرج للبلايص اللي حدا الدار، البلايص هكا اللي في مدينتي وصافي، بحكم ما عندناش طوموبيل وكنمشيو، يعني الا بغينا نسافروا كنمشيو في ال car ولا في ال train وكنتكرفسوا بزاف، راكم عارفين الوليدات والطريق كتكون طويلة. وداكشي علاش ما تعجبنيش نسافر بزاف. ولكن هاد العام راه الوليدات عرفتي واش داروا ليا، صافي هاد العام والو بغينا نسافروا والو والو والو، ديناهم هذاك العام مشينا للوالديه. ايوا هاد العام كتاب باش نديوهم لاسفي لواحد ال centre هكا على حسب الخدمة ديال راجلي، كيعطيونا واحد هكا واحد مركز الاصطياف كنمشيو ليه. صراحة زوين. هنايا راه كنا وصلنا وكنوريكم هكا ال centre في الدخلة ديالو. انا نوريكم واحد التصويره في وسطو. صافي هنايا من بعد ما خواو لينا ديك l'appartement اللي غادي نخيمو فيها، كانت فيها ال femme de ménage، تسنينا واحد الساعة ديال المكانة. ايوا صافي من بعد ما خرجت ال femme de ménage، هنا راه كانت السيدة غادية قدامي هكا باش توريني فين عطاونا. ايوا صافي وقلت غادي نصور لكم هاد البليصه هادي شحال زوينة، عرفتي باردة والجو في اسفي غزال، زوين الجو في اسفي وبارد في القياس وكاينه الشميشه. ايوا صافي هنايا وصلنا ل l'appartement اللي عطاونا، انا كنصورها معاكم. صراحة كبيرة وزوينه كلشي فيها ونقيه. هنا تنوريكم هذا الحمام وكاين الدوش هنايا، اعزكم الله. كاين بيت على قبل الوليدات، يعني فيه 3 نوامس. صافي فيه بلاكار وفيه كلشي هنايا. الصراحة فيه les ors، فيه كلشي، ولكن انا هادشي كامل ما استعملتوش. انا جايبه معايا العدة ديالي جبت معايا les ors البنات، جبت معايا الغشيان ديال المخاد. انا الصراحة فيا واحد الوسواس خايب، كنعيف بزاف، ما نقدرش، الله يسمح ليا زعما هاد ال vice خايب. انا وريتكم هنا الصالون فيه فيها التيراس هكا كيطلع على ال gazon، وهنايا كاين البيت ديال les parents ديال الاباء. صافي وتا هو فيه هذيك الطليله زوينة هكا. وهنايا دايرين هاد ال coiffeuse وهذه الكوزينة. نكمل لكم البنات، انا راه جبت معايا كلشي عرفتي، واخا غنقعدوا غير واحد 5 ايام ولا هي 6 ايام، جبت معايا les ors، جبت معايا جافيل، جبت معايا اوني، جبت معايا كلشي هكا باش نقي. اول حاجة بديت بها البنات مني كي دخلنا جلسوا الوليدات، قلت لهم جلسوا في واحد البليصه حتى نسالي عاد نوجد لكم تاكلوا. صافي بديت بالطبالي، مسحتهم هكا حيت يبقاو الوليدات يتوشيوهم بيديهم. مسحت الطبالي. حطيت لهم لي زور هكا فين يجلسوا، فوقاش يجلسوا، لان انا ما عرفتش عندي واحد المرض خايب. كنبقى كنشك كنقول ناري بيكون شي واحد قبل مني فيه شي حاجة ولا. المهم الوسخ انا كنخاف منه وما كنحملش دابا، حيت راه كيخرج واحد العائلة كتدخل وحده، فهمتي؟ كتجي femme de ménage غير كتسيق داك التسياق ديال الفوق وصافي. وانا هنايا راني درت واحد الحكة لهنايا، درت فيها الماء طايب، لقيت عندهم ال chauffe-eau فيه الماء طايب، ايوا استغليت الفرصة وجافيل وهوني صافي وحكيت هادشي اللي حكيته مزيان. هو راه كان نقي حيت انا خرجت قدامي femme de ménage، ولكن ملي دخلنا شميت ريحه الصفوره، يعني بحال دارت غير الماء بوحدو ما دارتش جافيل. ايوا صافي هنا الوليدات راني سمرتهم فوق الطلقان حتى نسالي، اصلا حتى هما جايين عيانين بقاو جالسين مساكن تيتساراحوا. وانا هنايا راني حكيت الدار مزيان، حكيت الطبالي، مسحت البوانيات، عاودت هذوك الماعن اللي محطوطين تما كانوا في الكوزينة عاودتهم كاملين، خفت هكا مشاو الوليدات يمشيو يقيسوهم ويشربوا فيهم ولا شي حاجة، راكم عارفين الوسواس وما يدير. المهم شديتهم حكيت دوك الماعن كاملين جافيل. هنايا راه شوفوا هاد كنوريكم هنايا هاد البلاصة كيفاش دايرة هاد ال centre، يعني بارتما ماشي ملاصقه معاك بارتما اخرى اولا فوقك، كل بارتما بوحدها. صراحة واعر وغزال وواحد المنظر زوين، كل واحد ساد عليه، والماء والتيدو جافيل خارج غير من عندي انا، الوسواس وما يدير. صافي حكيت هنايا كلشي، حكيت الطواليطات اعزكم الله، خرجت السيقه على برا صافي، هذاك الماء ديتو بقيت تابعه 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 حتى ما بقاش، يعني ما بقاش مقلت ليا تما فم البارتما. ايوا صافي هادشي اللي كاين. من بعد عاد دزت وجدت لهم الفطور، هاد البيض مسلوق سلقته معايا في داري وجبته، وهنايا هادشي كله كنت مقدياه جايباه معايا. واخا ال centre هنا راه قريب ليه مرجان، في الدخلة كاين هاد ال centre هذا في الدخلة ديال اسفي، صراحة زوين بزاف البنات اللي بيجي يصيف فيه، زوين فيه كل شيء، يعني صراحة زوين. وحتى الا ما فيك حتى ما يخرج الدراري للبحر كتستغليه هو، يعني فيه les piscines كيعوموا في les piscines وصافي، وهكا الا ما بغاوش البحر مثلا او لا ما فيك ما يديهم صافي. انا هنايا راني عمرت لهم كويس ديال اتاي، حطيت لهم الخبز البيض داكشي اللي قسم الله، فطروا مزيان كلاو مزيان. هنا راه كانت تقريبا 2 ديال النهار صافي، كلاو مزيان. ايوا من بعد هبطتهم خرجتهم مني كلاو، خرجتهم هنايا la piscine باش يعوموا شوية. ايوا هادشي اللي كاين. عامو الصراحة مزيان كانوا هما ولادي، واخا راه الصيف كامل دوزو غير في ال piscine، ولكن سبحان الله الدراري عزيز عليهم. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم.